Mais نتصور النتيجة مش تكون 3-1 للنجم. عرفته جريء هشام الخلصي واكد لي هذا اليوم في البلاتو، يعطي تكهن، نتصور ما يخلقوش المقابل. قال لك ثلاثة الراجل. هو عطى ثلاثه، انت ايش تحب تعطي؟ مازلت تحبني نحكي لعبة في رادس، قال لك. هو من حقه يا هشام. بدا بخمسة وفات بثلاثة، تعطينا ثمانية. نص ساعة أخرى نعملوا له. لا لا. قل لي تكهنات هشام. ما لازمش نتكهن لك حاجة أخرى سيدي، هذا الترجي. قل لي. تحب التكهنات كروية منطقية عاطفية؟ كروية عاطفيه، اللي يساعدك انت. ما فماش عاطفة مع الترجي، فما الترجي، ما فماش حاجة أخرى. الترجي يلعب في تونس ويلعب في رادس وعلى أرضه وأمام جمهوره، الجمهور اللي عمره ما تغير في الترجي، وعزيمة الجمهور وقوة جمهور الترجي، وهي القاعدة الشعبية الأولى في تونس وستبقى دائما الأولى، لأن الجمهور في رادس ما يستحق إلا الانتصار، وإن شاء الله ما يكون إلا الانتصار، لا نقول لا ثلاثة لا أربعة لا بالنسبة حتى شيء. لك انتصار للترجي.